نواب الشعب. Je ne sais pas si Zouhour m'entend bien. Est-ce que tu as déjà une liste, Zouhour, que je puisse la lire à tout le monde? Vous m'entendez là? Ah voilà, on vous entend très bien, c'est bon. On vous entend, allez-y. Très bien. Merci beaucoup madame, et je tiens à remercier le laboratoire d'avoir organisé ce webinaire qui essaie de mettre l'accent sur les dysfonctionnements structurels et institutionnels auxquels on est en train de faire face en Tunisie. Je vais essayer d'alterner entre des notions de sciences politiques et de droit pour analyser la situation politique actuelle en Tunisie. Mon intervention, comme vous venez de le mentionner, sera en arabe, mais j'aurai l'occasion de traduire quelques notions et quelques aspects en français en cas de besoin. إذن العنوان هو الاستقطاب الثنائي السياسي بين القصبة والقرطاج. المنظومة السياسية التونسية ما بعد 2011 في نصوصها الأساسية، وهي أساسا التنظيم المؤقت للسلطات العمومية، القانون التأسيسي عدد 6 سنة 2011، ودستور 27 جانفي 2014 ركزت الصلاحيات المتعلقة بضبط السياسة العامة للدولة بقصر القصبة بعد أن تم مركزتها من سنة 1959 إلى سنة 2011 بقصر قرطاج. فعليا بقصر قرطاج منذ أواخر الستينات، لأنه الرئيس بورقيبة مارس صلاحيته كرئيس جمهورية من قصر القصبة إلى أواخر الستينات. البناء الدستوري التونسي في نسخة 1 جوان 1959 لم يعرف خطة وزير أول أو رئيس حكومة. كان هنالك خطة كاتب دولة للرئاسة كان يشغلها المرحوم به لدغم، لكن تدهور الوضع الصحي انذاك للرئيس بورقيبة والتأزم السياسي اثر ازمه التعاضد في سنه 1969 ادى الى تركيز خطه وزير اول بعد قرابه عقد ونيف من حجب هذه الخطه. اخر مره كانت هناك خطه وزير اكبر الى حدود 25 جويلية 1957 تحت حكم محمد امين بي. اذا بروز الوزير الاول في تونس قبل 2011 تأرجح بين دور فاعل في المشهد السياسي، سواء تعلق الأمر بمختلف الوزراء والذين مروا بهذه الخطة. نتعلق نحكي على الباهي لدغم، الهادي نويرة، محمد مزالي، رشيد صفار بدرجة أقل، إلى حدود زين عابدين بن علي الذي قاد انقلابا في 7 نوفمبر 1987 بصفته وزيرا أولا. انقلاب دستوري، يعني انقلاب دستوري بتفعيل فصول من الدستور، او ما عرف بالانقلاب التبي. ثم صارت خطة الوزير الأول بمثابة منسق لأعمال الحكومة بداية من تعديل دستوري سنة 1988، ولم يعد له الوزن السياسي والمؤسساتي الذي كان زمن بورقيبة. الوزير الأول الوحيد الذي كان له الحد الأدنى من الوزن والفعل السياسيين تحت حكم بن علي هو المرحوم الهادي بكوش. حامد الكل من حامد القروي وخاصة محمد الغنوشي لم يكن لهما البروز الكافي أمام هيمنة رئيس الجمهورية وسيطرته على كافة مؤسسات الدولة. التغيرات في خطة الوزير الأول ما قبل 2011 كانت تحددها شخصيتي الرئيسين بورقيبة وبن علي، ليتم عكس ذلك في شكل تنقيحات دستورية متعددة ضبطت صلاحية الوزير الأول. بصفة عامة الرئيس بورقيبة خاصة منذ 1969 مع اضطراب وضعه الصحي أوكل التصرف في الشأن اليومي للدولة للوزير الأول، وكان يهتم خاصة بالخيارات الاستراتيجية الكبرى أو يعدل عند الأزمات إلى شغل غران زاربيتراج. لم تكن له فعلا كرئيس بورقيبة رؤية اقتصادية واضحة، بما جعل الوزير الأول خاصة مع الهادي نويرة هو المحدد الأساسي للخيارات الاقتصادية للدولة. بعبارة أخرى هناك تقاسم لممارسة السلطة بين القصبة والقرطاج زمن بورقيبة. بالنسبة لبن علي مركز القرار كان قصر قرطاج، إلى حد اعتبار الحكومة الفعلية مستقرة في الدوائر الاستشارية بالديوان الرئاسي، أين كانت تقرر الخيارات الكبرى. في جميع الأحوال تقلص دور الوزير الأول بصفة ملحوظة خاصة في العشر سنوات الأخيرة من حكم الرئيس بن علي، لربما نتيجة لشخصية محمد الغنوشي كوزير أول تقني غير مهتم بالجوانب السياسية، وهو ما تمت ملاحظته إلى حدود مارس 2011. الخلاصة بالنسبة لهذا الجانب أن رئيس الجمهورية كان الفاعل الرئيسي في الساحة السياسية التونسية منذ الاستقلال إلى حدود 2011، وآلية أخذ القرار كانت فردية مرتبطة بشخص رئيس الجمهورية مع أدوار ثانوية للوزير الأول أو الحزب الحاكم. البنية السياسية وخاصة الحزبية لم تكن لها أهمية كبرى على الأقل في الإدراك السياسي الشعبي. أما فيما يتعلق بمنظومة ما بعد 2011 فهذه المنظومة تدرجت في مركزة سلطة القرار في قصر القصبة، وانطلق ذلك فعليا مع الباجي قايد سبسي في إطار الممارسة، ثم تم تقنين ذلك بواسطة التنظيم المؤقت للسلطات العمومية في أواخر الذي تم إثر انتخاب المجلس الوطني التأسيسي في ديسمبر 2011. تم إصدار هذا النص ليكون الحزب
أو الائتلاف الحاكم هو المحدد للسياسات الحكومية بإشراف رئيس حكومة ينال ثقة البرلمان عكس ما كان موجود في السابق. إذا رئيس الجمهورية المؤقت إلى حدود 2014، وهنا نتحدث عن محمد منصف المرزوقي، تم انتخابه بواسطة الاقتراع غير مباشر من قبل المجلس التأسيسي، وكانت صلاحيته جد محدودة. ذلك لم يمنعه من محاولة لعب دور رئيسي في الساحة السياسية، وتصادم مع رئيسي حكومة من مجموع 3 رؤساء. يعني نتذكر جميعنا تصادمه مع حمادي جبالي في علاقة بقضية تسليم البغدادي المحمودي، إضافة إلى اتهامات من الديوان الرئاسي لحكومة مهدي الجمعة لم يتم إثباتها إلى حد الآن قضائيا. تصور النظام السياسي في دستور 2014 فيما بعد كان موضوع توافقات بين شق ميال للنزعة الرئاسية، نتحدث أساسا عن الكتلة الديمقراطية والمؤتمر من أجل الجمهورية، وآخر يبحث عن نظام برلماني بحت، حركة النهضة أساسا. الأغلبية المطلوبة للتصويت على دستور الثلثين آنذاك جعلت الكتل تتوافق حول نظام مختلط هجين غير قابل للتصنيف، لكن في جميع الأحوال تغلب عليه النزعة البرلمانية. في هذا النظام السياسي السياسة العامة للدولة يختص بها رئيس الحكومة، يحدث ويعدل ويحذف الوزارات، يقترح حكومة تنال ثقة البرلمان، هو رئيس مجلس الوزراء ما عدا المجالس المخصصة لمجالات الدفاع والعلاقات الخارجية والأمن القومي، هو المهيمن على السلطة التنفيذية، لكنه يجب أن يعمل في تنسيق مع رئيس الجمهورية. رئيس الجمهورية تم في إطار دستور 2014 التوافق حول انتخابه بواسطة الاقتراع المباشر، وأسندت له صلاحيات تعديلية: حق الرد، طلب تصويت البرلمان على مواصلة الحكومة لنشاطها، تكليف الشخصية الأقدر برئاسة الحكومة عند الاستقالة أو فشل الحكومة في تجديد الثقة، إضافة إلى رئاسة المجلس الأمن القومي، التعيينات والإعفاءات في الوظائف العليا العسكرية والدبلوماسية والمتعلقة بالأمن القومي بعد استشارة رئاسة الحكومة إلى غير ذلك. أردت في هذا الإطار أن أجري مقارنة أو مقابلة بين الممارسة المثلى لهذا النظام السياسي حسب رأيي وما نجده اليوم من ممارسة فعلية واقعية للنظام السياسي التونسي الحالي. في الممارسة المثلى لهذا النظام السياسي فهي تفترض رئيس حكومة يكون هو رئيس الحزب الحاكم أو الائتلاف الحاكم ليجسد خياراته ويحكم مباشرة، يستمد شرعيته بصفة مؤكدة من بنية حزبية برلمانية متماسكة ومستقرة. هنا يجب أن يكون كذلك تنسيق متواصل في العمل بين الحكومة والبرلمان، وعندما أتحدث عن البرلمان في هذا الموضع فأقصد الأغلبية الحاكمة. رئيس الجمهورية في هذه الممارسة المثلى ليس فاعلا رئيسيا في الساحة السياسية، فهو ليس الشخصية الأولى في الأحزاب الحاكمة، ويلعب دور تعديلي لتجنب أي انحراف أو تعسف في ممارسة السلطة من قبل الحكومة أو البرلمان ليخلق نوعا من التوازن. رئيس البرلمان هو مكلف بإدارة شؤون مجلس النواب، هو الشخصية البروتوكولية الثانية في الدولة، لكن لا وزن مؤسساتي له ولا دور سياسي يلعبه إلا عند الأزمات. الانتخابات التشريعية هي الأهم، رغم أن الانتخابات الرئاسية تنظم على دورتين في غياب الأغلبية المطلقة، إضافة إلى ضرورة وجود انسجام بين رئيسي الحكومة والجمهورية وتنسيق بين المؤسستين، انسجام في إطار التسيير اليومي لشؤون الدولة. الدستور يعتمد في عدة مواضع عبارات مبهمة قانونيا، مثل التشاور في التعيينات خاصة في وزيري الخارجية والدفاع الوطني والوظائف العليا العسكرية والدبلوماسية. هي عبارات تحيل إلى الممارسة الدستورية ليتم خلق أعراف دستورية تنظم هذه الجوانب. ماذا نقصد بالتشاور؟ هل لرئيس الحكومة أن يستقي رأي رئيس الجمهورية ثم يعين من يراه مناسبا، أو له أن يلتزم بالرأي رئيس الجمهورية في مقترحه بالنسبة لهذه الخطط، إضافة إلى ضرورة وجود محكمة دستورية تفض النزاعات المتعلقة باختصاص كل من رئيسي الجمهورية والحكومة، خاصة مع التداخل في ممارسة بعض الصلاحيات بين هذه الخطتين. بالنسبة للممارسة الفعلية التي وجدناها منذ سنة 2014، سواء تعلق الأمر بالعهدة الأولى 2014-2019 أو العهدة الحالية 2019 إلى حدود اليوم، يجب أن إلى حدود اليوم ليست هناك محكمة دستورية مركزة، ما يعطل إمكانية تعديل الدستور عندما نتحدث عن تغيير النظام السياسي أو أي إجراءات أخرى
كل الجدل السياسي او المؤسساتي الحادث اليوم دائما يرتبط بغياب المحكمه الدستوريه. بالنسبه للعهده الاولى بين 2014 و2019 رئيس الحزب الحاكم انذاك اللي هو الاستاذ بجي قايد السبسي تم انتخابه كرئيس جمهوريه، ورؤساء الحكومه كانوا شخصيات مستقله بالنسبه للحبيب السيد او شخصيات ثانويه في احزابها، يعني شخصيات ليست في الصف الاول بالنسبه ليوسف الشاهد في علاقته بنداء تونس. وهو ما حدث او نتج عنه تصادم بين قايد السبسي والسيد في مسار قرطاج واحد، وقايد السبسي والشاهد في مسار قرطاج اثنين. اذا رئيس الجمهوريه في هذه العهده بحث عن ممارسه السلطه بدرجه اقل من العهده الحاليه من قصر قرطاج، في حين وان البناء الدستوري يفترض ممارستها من القصبه. الصراع اذا بين رأسي السلطه التنفيذيه كان جليا بين قائد السبسي والشاهد الى حدود التصادم رغم انتماء كليهما لنفس الحزب. وبالتالي عندئذ يوسف الشاهد بحث كرئيس حكومه عن اغلبيه برلمانيه مختلفه عن كتلته الام انذاك، بتاسيس كتله برلمانيه تلاها بعث حزب، ثم تمت البحث عن حلول هذه الازمه بين رئيسي الحكومه والجمهوريه في اطر غير دستوريه، وهو ما يبين وجود جذور للتنازع بين القصر وقرطاج منذ عهده 2014 2019. بالنسبه للعهده الحاليه رئيس الحزب الحاكم انتخب رئيسا البرلمان. اذا نلاحظ ان في العهده الاولى رئيس الحزب الحاكم او الائتلاف الحاكم من المفروض ان يكون هو رئيس للحكومه، في العهده الاولى كان رئيسا للجمهوريه، وفي العهده الثانيه كان رئيسا للبرلمان. اذا رئيس الحزب الحاكم الذي كان رئيس مجلس النواب الشعب حاول التدخل في عمل رئيس الجمهوريه خاصه في مجال العلاقات الخارجيه، وهو ما خلق نوعا من التصدع او التازم بين قصري باردو او بين رئيسي الجمهوريه ومجلس النواب الشعب. لدينا رئيس جمهورية شخصية مستقلة ليس لها ماضي سياسي، وتم انتخابه بأكثر من 70% من الأصوات في الدور الثاني من الانتخابات، ويحظى بشعبية عالية قرابة 2.8 مليون ناخب. شعبيته تتجاوز كامل البرلمان، أما رؤساء الحكومة الذين كلفهم فكانوا شخصيات مستقلة عن الأحزاب البرلمانية، وليست لهم بنية برلمانية مستقرة يرتكزون عليها في ممارسة سلطتهم. إذن رئيس الجمهورية ظل المهيمن في الإدراك السياسي الشعبي، والانتخابات الرئاسية ظلت المهيمنة إعلاميا وشعبيا. يعني في الأجندة الانتخابية الانتخابات الرئاسية هي المهيمنة، الدورتين الانتخابات الرئاسية وقبلها دورة واحدة للانتخابات التشريعية، وكل التركيز الإعلامي والسياسي اتجه صوب الانتخابات الرئاسية، مما يجعل الانتظارات من رئيس الجمهورية عالية. رئيس الجمهورية في هذه الحالة لا يمكنه أن يكتفي بمجرد دور تعديلي، يراقب الساحة السياسية ويتدخل عند الاقتضاء رغم ما يفرضه النص. شعبيته توازي البرلمان أو تفوقه، وهو ما يجعله يبحث عن لعب دور أساسي ليعيد السلطة بطريقة غير مباشرة أثناء الممارسة لقصر قرطاج، فيعين رئيس حكومة مستقل تابعا له، وهو ما حدث اساسا مع ليس فاغفيغ، لان ليس فاغفيغ كان مستقلا عن الاحزاب البرلمانيه، او عندما تعلق الامر بهشام المشيشي، وهو ما طرح مشكله تعريف الشخصيه الاقدر خاصه مع هشام المشيشي. هل هي الفصل 89 يعتمد عباره الشخصيه الاقدر، هل هي الاقدر في نيل ثقه البرلمان، وهو كلتا الحكومتين نالت ثقة البرلمان، أم هي أقدر في تسيير العمل اليومي للحكومة؟ بالتالي نجد اليوم أن الحكومة تجد نوعا من الصعوبات ونوعا من التلكؤ من قبل البرلمان في التعامل والتجاوب مع مقترحاتها ومبادراتها التشريعية. نجد كذلك اليوم بنية حزبية غير متماسكة وغير مستقرة تقريبا، ما عدا حزب حركة النهضة منذ 2011، والذي هو نفسه شهد عدة أزمات، ما يعيق توفير استقرار سياسي كفيل بتسهيل عمل الحكومة، وهو ما أدى للبحث المتواصل عن توافقات، في حين أن ممارسة الحكم عادة ما تكون بالأغلبية، وفي حالة استثنائية بالتوافق. عدة مؤسسات في العهدة الحالية لحد اليوم لم يتم تركيزها، نتحدث أساسا على الهيئات الدستورية ما عدا هيئة الانتخابات، إضافة إلى انفلات كبير في المشهد الحزبي والجمعياتي والإعلامي. هنا أحيل إلى تقارير دائرة المحاسبات حول التصرف المالي والإداري في الأحزاب والجمعيات، إضافة إلى ضعف في أداء السلطة القضائية، وأحيلكم إلى أزمات المجلس الأعلى للقضاء، مما ينتج تعطيلا أو تعطلا في تقدم مسار الانتقال الديمقراطي. الآليات الديمقراطية موجودة كالانتخاب والتصويت، لكن كنه العملية الديمقراطية غائب، خاصة في علاقة بشفافية الحياة السياسية
والعامة. إذن منظومة ما بعد 2014 ظلت متأثرة بالمسار التأسيسي بين 2011 و 2014 القائم على المنطق التوافقي في ممارسة الحكم على ضوء ما وجد آنذاك، بالتالي غياب الرؤية السياسية بعيدة المدى والبحث عن التموقع أثناء الفترة التأسيسية أدى لتصور نظام سياسي غير متوازن ومعقد ميال لخلق تعطيلات، وهو ما لاحظناه في الممارسة، مع قانون انتخابي فتت المشهد البرلماني لنجد ممارسة انحرفت بالدستور خاصة حاليا. إذن المرحلة التأسيسية هيمنت عليها التوافقات الحزبية في صياغة تصور النظام السياسي إضافة إلى بعض آراء رجال القانون، لكن السؤال الذي أطرحه: هل تم فعلا الاستئناس بمختصين في علم الاجتماع السياسي أو الأنثروبولوجيا لنحلل مدى قابلية الشعب التونسي أو الجسم الانتخابي التونسي للتأقلم مع نظام سياسي تحكمه ائتلافات أو أحزاب حاكمة تغيب عنه صورة ذلك الرئيس الملهم بالأمة المهيمن على الساحة السياسية؟ قطعا تصور النظام السياسي هو انعكاس لواقع سياسي ومجتمعي. الحوكمة السياسية للدولة هي انعكاس لعلاقاتنا الاجتماعية وطريقة أخذ القرار تتماشى معها. لست مختصا في المجال سواء في علم الاجتماع أو الأنثروبولوجيا، لكن آلية أخذ القرار في مستويات دنيا في مجتمعنا، سواء تعلق الأمر بالعائلة، بالمؤسسة، بالجمعية، بالحزب، تغلب عليها الفردانية. لا يمكن تصور نظام سياسي أو انتخابي بمعزل عن الوعي السياسي الشعبي والمجتمعي، خاصة إن تعلق الأمر بجسم انتخابي ترتفع فيه نسبة الأمية، إضافة إلى حداثة عهده بالممارسة الديمقراطية. وإلى حد اليوم هذا الجسم الانتخابي لا يقبل بهذا النظام السياسي في وعيه الذي نظام سياسي يقوم على الحوكمة الجماعية عن طريق حزب أو ائتلافات انتخابية، ودائما ما يتجه صوب قصر قرطاج، في حين أن الصلاحيات الهامة ليست موجودة بقصر قرطاج. الأزمة الحالية بين رئيسي الجمهورية والحكومة هي نتيجة عادية ومنطقية لمسار ما بعد 2019. رئيس الجمهورية الحالي هو شخصية ذو شعبية عالية، حامل يعني شعبية عالية، عنده فاز بأكثر من 70% من الأصوات الدور الثاني، حامل لمشروع صرح به منذ حملته الانتخابية أو حملته التفسيرية يتعارض مع الموجود ويبحث عن تغييره بالممارسة في ظل عجزه عن تغييره بواسطة النص. ليس له حزب يمثل مواقفه في البرلمان، وهو ما يدفعه للتدخل مباشرة في الحكم عبر اقتراح رؤساء الحكومات ليس لهم عمق في البرلمان حتى يكونوا مرتبطين به. ذلك ما حدث مع الفخفاخ وما تم تصوره في البداية مع المشيشي. بالتالي الفخفاخ من أول أزمة حدثت له عاد الأمانة حسب العبارة التي استعملها لرئيس الجمهورية. رئيس الجمهورية الحالي يتدخل في تعيين وزراء ليسوا من اختصاصه. نتذكر حادثة تثبيت وزير الثقافة في حكومة المشيشي باستقباله، كذلك وزير الداخلية المقال، وينسق مباشرة مع وزراء دون المرور باسم الحكومة، خاصة عندما يتعلق الأمر بأملاك الوزراء، أملاك الدولة، العادة إلى غير ذلك، وهو ما نتج عنه ردة فعل علنية من رئاسة الحكومة لمنع الوزراء من التعامل مباشرة مع رئاسة الجمهورية دون المرور بقصر القصبة، إضافة إلى تدخل رئيس الجمهورية في تعيين مستشاري، رفض تعيين مستشاري بعض تعيين مستشاري رئيس الحكومة، وهذا حدث ما بعد مستشاري هشام المشيشي، إضافة إلى انحراف بأعمال مجلس الأمن القومي ليصبح مجلس الأمن القومي بمثابة مجلس وزراء. نتذكر جميعنا المجلس السابق للتصويت البرلمان على التعديل الوزاري الذي انقلب إلى مداولات سياسية أكثر منها اهتمام بمسائل الأمن القومي، وفي النهاية تصادم مع البرلمان وخاصة مع رئيسه. في المقابل رئيس الحكومة الحالي ليس ممثلا للحزب أو الائتلاف الحاكم، تم اختياره كشخصية مقربة من رئيس الجمهورية، كان مستشارا بالديوان الرئاسي ثم وزيرا الداخلية، كلف برئاسة حكومة مستقلة، وبينت مجريات الأحداث أن عددا من التسميات في الحكومة تم فرضها من رئيس الجمهورية في تعارض مع الدستور. رئيس الحكومة الحالي أراد البحث عن حزام سياسي وبرلماني لحكومته ليلتقي مع فاعلين سياسيين يتعارضون مع رئيس الجمهورية. نتحدث أساسا مع 3 فاعلين سياسيين في البرلمان: حركة النهضة وكتلة قلب تونس وكتلة ائتلاف الكرامة، وهي كتل حسب الموجود حاليا حسب المصرح به في تعارض مع أفكار وتوجه رئيس الجمهورية. إضافة إلى ذلك أراد رئيس الجمهورية البحث عن حزام سياسي وبرلماني لحكومته ليلتقي مع هؤلاء الفاعلين السياسيين، وإضافة إلى كونه ليس منتخبا
وليس من الحزب الحاكم. يعني شيء عادي انه رئيس الحكومه لا يكون منتخب باعتباره يمثل الحزب الحاكم او الائتلاف الحاكم الذي يكون ينتخبون عبر النواب. وبالتالي رئيس الحكومه الحالي كلفه رئيس الجمهوريه لا يمثل الحزب الحاكم ولم يقترحه الحزب الحاكم، مما يجعله في موقع الأضعف بين البرلمان ورئاسة الجمهورية، وهو ما يبرز غموضا في النص الدستوري في علاقة بمفهوم الشخصية الأقدر. هل هي الأقدر لنيل الثقة أم هي أقدر لتسيير أعمال الحكومة؟ رئيس الحكومة يحتاج لدعم برلماني في عمله، وهو ما جعله إلى حد اليوم يتماهى مع الأحزاب المهيمنة في البرلمان، خاصة في علاقه بالتحوير الوزاري، مما خلق تصادما مع رئيس الجمهوريه، فتم رفض اداء اليمين علاوه على الاخلالات الاجرائيه التي شابت التحوير الوزاري الذي لم تتم مداولته والمصادقه عليه في مجلس وزاري سابق لاحالته للبرلمان. اخر نقطه في هذا الصدد هي غلق الدستور لمنافذ حل البرلمان وتنظيم انتخابات تشريعيه جديده، ما عدا حاله وحيده مضبوطه في الفصل 89 عند عدم نيل الحكومه لثقه مجلس الشعب، في حين وان المنطق الدستوري يفترض اتاحه حل البرلمان عند تازم الوضع السياسي وانسداد الافق كما هي الوضعيه اليوم. اذا الازمه فعليا ليست قانونيه او دستوريه، جذورها موجوده في البناء الدستوري، لكن الممارسه السياسيه حادت عن التصور الذي وضعه النص والذي يشوبه اختلال في التوازن، لنجد ازمه سياسيه بالاساس بتمظهرات قانونيه دستوريه ادت الى تعطيل كبير لمؤسسات الدوله. الى حد اليوم عده وزارات تسير حاليا بالنيابه في ظل وضع اقتصادي وصحي واجتماعي متازم، انعدام تام للتواصل بين القصبه والقرطاج. النظام السياسي الحالي يفترض التنسيق والتشاور بينهما، ومواجهه بين جزء من البرلمان يقوده رئيسه مع رئيس الجمهوريه، وهو ما يهدد بتعطيل مؤسساته قد يفقد دستور ومؤسسات ما بعد 2014 اي مشروعيه ويسهل التخلي عنهما نحو المجهول. الحل يكمن في الحوار بين الطرفين، لان وضع تونس الداخلي لا يتيح المواصله في هذا الجدال المؤسساتي الخطير مع وضع اقليمي دقيق ومتغير لا يمكن فيه القبول بتونس، لا يمكن فيه القبول ببلد كتونس تتقاطع فيه عدة مصالح إقليمية ليسير نحو المجهول في ظل هذا الصراع المؤسساتي. إذا تونس ليست دولة وازنة جيوسياسيا بالنظر في المنطقة بالنظر لمحدودية مواردها وانحسارها جغرافيا بين ليبيا والجزائر، لكنها هامة بالنظر لتوسطها حوض المتوسط، وهي احدى ضفتي مضيق صقليه. هي دوله عبور بالنسبه للهجره غير الشرعيه الى اوروبا، اضافه الى اهميتها بالنسبه لصادرات المحروقات الجزائريه، والمحروقات الجزائر تشكل 97% من صادرات الجزائر نحو اوروبا. واهميه تونس بالنسبه للوضع الليبي الحالي والانتقال السياسي الحالي في ليبيا، وهو ما قد يدفع في ظل هذا التأزم وأهمية تونس بالنسبة للوضع الجيوسياسي في المنطقة، وعند تواصل عجز التونسيين عن إيجاد حل بين مختلف مؤسساتهم قد تدفع هذه الوضعية بعدد فاعلين دوليين للتدخل في الشؤون الداخلية التونسية إن لم يتم التوصل لتوافق يحل الأزمة السياسية الحالية. لكن تبقى جذور هذا التأزم موجودة في البناء الدستوري ما بعد 2014. يعني أي حل لهذه الأزمة سيكون مؤقتا وستتجدد الأزمات، مما يجدر عنه البحث عن حل جذري. هل سيكون ذلك عبر المرور بالآليات الدستورية الحالية وهو شبه مستحيل، أو خارج هذه الآليات الدستورية؟ الوقت كفيل والزمن هو الوحيد الكفيل بإجابتنا عن هذه الأسئلة. مع الشكر. شكرا عايشك. Merci beaucoup Ed. C'est excellent, un autre éclairage, hein, plus de sciences politiques, de sociologie, d'anthropologie sociale. Donc, la crise est là. Faut-il, alors, faut terminer avec l'interrogation, allons-nous sortir de la crise en usant et en mobilisant les institutions que nous offre la Constitution, les dispositifs et les mécanismes que nous offre la Constitution aujourd'hui, ou faut-il se mettre carrément à l'extérieur, étant entendu que cette crise vient de loin, elle vient dans la structuration même du régime politique et de toute l'histoire politique de la Tunisie, habituée à l'homme providentiel, à l'homme, au président, au régime présidentiel, à l'importance du chef de l'État, du chef de l'exécutif, et la moindre importance du législatif. Notre jeune auteur se pose la question, est-ce qu'on a pris le temps
de réfléchir lorsque on a mis et on a réfléchi le régime politique en Tunisie. Est-ce que l'on savait de quoi l'on parlait et vers où on allait? Est-ce qu'on a pris le temps de voir quelle était la conscience politique collective des représentations du pouvoir, la participation à la décision politique, que représente tout cela pour les Tunisiens? Donc, un certain nombre de questions extrêmement intéressantes qui essaient de comprendre et d'aller au-delà de ce qu'on dit habituellement à propos de la crise institutionnelle et du blocage constitutionnel d'aujourd'hui. Donc, je pense que, est-ce que tu veux ajouter quelque chose? On passe directement, je crois qu'on va passer directement, si vous permettez, on va passer directement au débat.